السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في القراءة السادسة من كتاب بناء شخصية الأطفال. القانون الخامس: طبيعة الانضباط، أو قانون خرطوم الفيل. ثمة حديقة حيوان تبعد عن منزلنا أقل من ميل، ونرشد الزوار إلى منزلنا عادة بالقول: تابعوا المسير بعد الحديقة. وعندما يكون أطفالنا جميعا في المنزل اعتدنا أن نضيف إلى ذلك عبارة: في الواقع نحن جزء من حديقة الحيوان هذه. كانت الفيلة دائما عنصر الجذب الأكبر لأطفالنا وأصدقائهم، الذين أعجبوا ليس بحجمها فقط، ولكن أيضا بالعضو المدهش والفريد الذي يقوم بوظيفة الذراع والأنف واليد وأنبوب الشرب والبوق وبرج الرادار، ونعني بذلك خرطوم الفيل. لم يبدأ إعجابنا الشديد بالفيلة وخراطيمها حتى توفرت لنا فرصة مراقبة الفيلة الإفريقية في موطنها الأصلي في منطقة سيرنجيتي وماساي مارا في كينيا. هناك، وعوضا عن المخلوقات البطيئة المتثاقلة النائمة الموجودة في حديقة الحيوانات، كانت الفيلة سريعة وذكية ومتيقظة، ترفع خراطيمها عاليا لالتقاط الروائح، وتركض بين الأعشاب الطويلة بسرعة 30 ميلا في الساعة، وتغير اتجاهها بدورة ضيقة عندما يظهر شيء غير متوقع يعترض مسارها. لقد تمكنا من الحصول على ثقافة جديدة كاملة عندما استطعنا الاقتراب من الفيلة ببطء وحذر بعكس اتجاه الريح، وبخاصة عند قيام الأبوين باستعمال هذه الخراطيم المدهشة في العناية بأطفالهم من الفيلة الصغار، حيث يستعمل خرطوم أحد الأبوين كأنبوب لرش الماء عند استحمام الطفل، وأداة لفرش مسحوق الغبار الإفريقي الناعم بعد انتهاء الحمام، وهو أيضا بوق إنذار ذو الصيحة الحادة إذا ما انحرف الطفل عن خط المسير أو تعرض للخطر. وكذلك هو الحبل القوي الذي يمنع الطفل من الذهاب إلى مكان لا يريدان أن يصل إليه. اكتشفنا فيما بعد ببحث بسيط أن خرطوم الفيل هو أداة معقدة ومبهمة تحتاج إلى 50,000 عضلة منفصلة للتحكم فيها، وقد حاول مهندسو وخبراء التحريك الآلي دون جدوى بناء ذراع ميكانيكية بنفس القوة والبراعة. ومن المدهش أن نعلم أن الخرطوم هو في غاية اللطف وخفة الملمس عند معانقة الأم لطفلها ومداعبته، وهو في نفس الوقت قوي جدا، حيث يلتقط وبدون بذل أي جهد قطعة من الخشب يبلغ وزنها 250 كيلوغراما لتزيحها عن طريق ابنها أثناء المسير. ويصعب تخيل وجود أي شيء في الطبيعة يحاكي الخرطوم بالقوة واللطف وتنوع الاستعمال والمرونة. ليت حبنا لأطفالنا يكون بنفس المزايا من حيث الحزم والمرونة والقوة والحساسية والمتانة والحنان والانضباط والعقلانية والصلابة والحنو وضبط النفس والانطلاق والتحكم والاستقلالية. إن الحب دون انضباط يمكن أن يكون خطرا أو مؤذيا، والحب الذي يطبق دون ذكاء ويمكن الأطفال من الحصول على أشياء كثيرة لم تكن لديهم يمكن أن يفسد أطفالنا ويحرمهم من انطلاقتهم الذاتية، ويقدم لهم منظورا مزيفا عن العالم والأمور التي تجري فيه. لنتخيل أسرة يستطيع فيها الأطفال الحصول على كل شيء يريدونه، يحصلون على المال عندما يريدون، وعلى ما يفوق حاجتهم من الملابس، وعلى سيارة خاصة بهم عندما يبلغون 16، ولا توجد لديهم أي مسؤوليات منزلية، ولا يوجد انضباط
يمكن التحدث عنه، والأبوان يدفعان الغرامات عندما يقع الأولاد في المشكلات. عندئذ لا يصبح صعبا التنبؤ بعواقب هذا النوع من الإفساد. وعند الطرف الآخر من الموضوع فإن الحب الأبوي الخشن والمتطلب لن يشعر به كحب على الإطلاق، والأبوان اللذان يحاولان التعبير عن حبهما من خلال القواعد الصارمة التي لا تلين والتي تترافق مع تطلعات ومطالب مفرطة يمكن أن ينتزع الفرح والعطف من العلاقات الأسرية. لنتخيل أسرة اتخذت من العقاب منهجا لها، فالأطفال مكبوتون باستمرار والقواعد تطبق على كل شيء وتظهر من خلال حظر التجوال المبكر الصارم، ويتوقع الأبوان من أطفالهما ادخار كل قرش من مصروفهم اليومي، كما يمتنعان عن تقديم أي معونة جامعية في الوقت الذي يمكنهم فيه تقديم مثل هذه المعونة. فمن السهل توقع بعض النتائج، أي التصلب المفرط. إن قانون خرطوم الفيل هو التوازن الدقيق بين الحب المتصلب والحب الرقيق، وهو يعني بتطبيق أفضل الجوانب الموجودة عند طرفي الموضوع. لا يحتاج الأطفال للانضباط والجداول والخطط والتوقعات الواضحة ومسؤوليات الأسرة فقط، ولكنهم يحتاجون أيضا للتسامح والمساعدة وعدم تكبيل أيديهم بالقيود. مثل خرطوم الفيل يحتاج حبنا لأولادنا أن نلمسهم بحنان ونعانقهم كل يوم. مثل خرطوم الفيل يجب أن يضع حبنا حدودا واضحة للمدى الذي يستطيعون الوصول إليه والذي يستطيعون فعله. مثل خرطوم الفيل ينبغي أن يغدق حبنا عليهم الاستحسان ويغمرهم بالثقة، وينبغي أن يحذرهم بصوت واضح ومرتفع من الأخطار المحدقة بهم. مثل خرطوم الفيل ينبغي أن يزيح حبنا الحواجز التي تعترض طريقهم ويمكنهم من قطع المسار بقواهم الذاتية. مثل خرطوم الفيل ينبغي أن يكون حبنا مرنا ومتعدد الأوجه ومراعيا لحاجات الأطفال، وأن يكون مستعدا في بعض الأحيان ليعمل بحزم وأحيانا أخرى بحنان. لا يمكن للشيء الجيد أن يحدث بعد منتصف الليل. قال هذا المثل أبوان شعرا بالقلق منذ عدة سنوات عندما بلغ أحد أطفالهم الثلاثة سن المراهقة، فقد تكهن بأن معظم حوادث السيارات والإفراط في الشرب والاختلاط الجنسي يحدث بعد منتصف الليل. وكما حدث مع الولد الأول، فقد أخبر بقية الأطفال الذين دخلوا طور المراهقة أن حظر التجوال المفروض عليهم ليس له علاقة بالثقة، وأن هدفه الأول والأخير هو الأمان. وأوضح الأبوان أن أفعال الآخرين هي التي يمكن أن تعرضهم للخطر، وبرغم بعض التذمر وافق الأطفال على أنه في المستقبل المنظور ستكون دقة الساعة في منتصف الليل هي اللحظة السحرية في عطلة نهاية الأسبوع التي يكون الأولاد فيها آمنين ضمن حنايا المنزل. ومع ذلك حدث ما حذرنا منه، فللمرة الثالثة على التوالي تأخر سكوت أكبر الأطفال ثلاثة عن حظر التجول، وبدا أنه غير ناد، حتى أنه كان عدائيا قليلا عندما استجوبته أمه عن التأخير وسألها: لماذا أنت كثيرة العناية والاهتمام؟ لا يوجد حظر تجول على أي من أصدقائي، فلماذا تريدين أن تعرفي دائما المكان الذي أوجد فيه؟ دعك من هذا الحرص الشديد، لقد اختنقت، دعيني أعيش حياتي. إن الأعذار التي طرحها سكوت لمخالفته أحد قوانين الأسرة كان واهيا جدا، فقد سامحه أبواه في المرة الأولى وظنا أنه أحرج في المرة الثانية وأنه لن يعود لمثلها أبدا، ولكن في الثالثة تطلب الموضوع القيام بعمل حاسم. عند الساعة 12:40 بعد منتصف الليل بدأ والد سكوت يتصل هاتفيا بمنازل أصدقائه
بمنازل أصدقاء ولده برغم تذمر والدته التي قالت إن هذا العمل قد يوقظ أسرا بكاملها ومن شبكة أعمال التحري والاتصالات الهاتفية. وسواء أحصل الإزعاج أم لا، اكتشف الأب أين كان الابن المسرف. وجد الأبوان أن سكوت كان يلعب ألعاب الفيديو في منزل أحد أصدقائه الساعة 1:15 صباحا، وبسبب تفكيره المراهق فقد ظن أن أبويه قد خلدا إلى النوم عندما تأخر الوقت وأنهما لم يلاحظا تغيبه عن المنزل، لكنه فوجئ بقدوم أبويه وإخباره بأن الوقت قد حان للذهاب إلى المنزل. وعندما عاد إلى المنزل تفجرت هناك مشاعر سيئة وكلام قاس، لكن الأبوين أصرا على الكلام حتى تتم تسوية المسألة ولو استغرق ذلك الليل كله. انهار سكوت وأخبرهما في النهاية أنه شعر بعدم جدوى الانضباط المفروض وأنه جرد من قواه الحرة. وقد أوضحت الأم بدقة كيف يكون شعور الأبوين ليس حينما يكون الطفل مفقودا فقط، ولكن حينما يتخلى عن التزامه تجاه أسرته أيضا. كانت كل المشاعر بحدود 3 صباحا قد عرضت على طاولة البحث، وعلى الرغم من أن كثير من الأمور قيلت بتسرع ودفاعا عن النفس، ولكن في النهاية شعر سكوت بعمق قلق أبويه، وفهم أن أباه وأمه لم يكونا يضعان الحدود لجعل حياته تعيسة أو لإشعاره بسطوته ما عليه، أو أنهما يريدان أن يخلدا للنوم وينسيانه بدل أن يقلقا عليه، برغم اعترافهما بوجود شيء من ذلك. ولكن الدافع الرئيسي للأبوين كان يتمثل في أنهما يحبانه ويريدانه أن يكون بأمان. وعندما وصلت الرسالة إلى سكوت شعر عندها بالدفء وبأنه ذو قيمة. تزوج سكوت بعد عدة سنوات ورزق بابنة، وتذكر تلك الليلة بوضوح واعتبرها من أفضل الأشياء التي فعلها أبواه من أجله، ومع أنه لم يعترف بذلك أبدا عندما كان في 15، لكنه كان سعيدا حينما وجد من يوقفه. وأثبت ما حدث أن أبويه كانا يحبانه فعلا، حتى أنه اعترف بأن الليلة التي انتزع فيها من أصدقائه من قبل أب مجنون وأم قلقة كانت بداية لعلاقة جديدة. ومنذ تلك اللحظة عرف سكوت وأخواه الأصغر سنا أن قانون الأسرة هو قانون الأسرة. كان يود معرفة أن أباه يحبه كثيرا، حيث أنه كان مستعدا لبذل ما بوسعه ليلقنه أهمية الالتزام، وهو الآن متشوق لأن يكون ذلك الوالد. إن أحد أكثر الأشياء إلهاما الذي يمكن أن تعرفه في هذا العالم هو الوالد الذي يقوم بمحض إرادته بالقضاء على نمط مؤذن من السلوك الذي ساد في كثير من الأجيال السابقة، والبدء بتطبيق سلوك أبوي أكثر إيجابية واحتراما، والذي يمكن نقله للأجيال الأخرى فيما بعد. لدينا صديقة هي الآن أم ل3 أطفال، وقد أسيء إليها جسديا ومعنويا من والديها خلال فترة طفولتها بكاملها، كما أسيء إليهما أيضا من والديهما. إنها امرأة ضخمة وفظة، وهما صفتان مرغوبتان تجعلانها فعالة في عملها الرقابي في المصنع، لكنها مع أطفالها كانت نموذجا رائعا للحنان والصبر. أخبرتنا هذه الصديقة أن المثال السيء لأبويها دفعها لاتخاذ قرار معاكس في علاقتها مع أطفالها، وكثيرا من الآباء اتخذوا مثل هذا القرار، لكنهم سلكوا طريق آبائهم نفسه. ومع أن هذه الأم سارت خطوة أبعد من العهد الذي قطعته على نفسها لتكون مختلفة، لكنها في الواقع استغلت الوقت لتكتب بعناية وصفا كاملا لنوع الأم الذي تريد أن تكونه، ولم تورد فيما كتبته الشيء الذي لا تريد أن تكونه أو الأخطاء التي ارتكبها أبواها وتريد هي تجنبها، لكنها اكتفت بالتحديد وبالوصف الكامل، ومن جهة نظر إيجابية للأم الرؤوم والمربية الهادئة المنضبطة التي تريد أن تكون هي.
قرأت الأم هذا الوصف وكانت أحيانا تضيف إليه وتعدله كل أسبوع تقريبا، حتى تشربته ببطء في عقلها الباطن، وبدأ يؤثر على استجابتها وعلى طرق تعاملها مع أطفالها. في أسرتنا الخاصة كان محور عملية التعلم يدور حول الصح والخطأ في خرطوم الفيل، وقد جلسنا مرة مع أول أولادنا الثلاثة الصغار وحاولنا وضع قوانين للأسرة باستعمال العملية الديمقراطية، ومن بيننا نحن الخمسة قمنا بترشيح 35 قانونا والموافقة عليها، وتتراوح بين عدم ضرب الفتيات الصغار إلى عدم اللعب بمفاتيح الكهرباء. ومن نافلة القول أن نذكر أن هذه القواعد كان نادرا ما يتم تذكرها، كما كان تطبيقها عشوائيا. تطلب الأمر منا عدة سنوات لنتعلم كيف نقوم بالتبسيط، وتوصلنا إلى 4 قوانين أسرية يتألف كل منها من كلمة واحدة: السلام، الالتزام، النظام، الطلب. لم تبدأ فعالية العقوبات إلا عندما أصبحت القوانين: اذهبا إلى العزلة سويا حتى يعتذر أحدكما للآخر. ابدأ أولا واعتذر باحترام. إذا كانت غرفتك مثالا للفوضى فلا يمكنك مغادرة المنزل حتى تكون نظيفة. في المرة القادمة لن تستطيع الذهاب. أما موضوع حظر التجول فلعدة سنوات متعاقبة كان لدينا 4 أو 5 مراهقين في المنزل، والدرس المهم الذي تعلمناه هو الموازنة بين الحزم والمرونة. هناك أوقات مر فيها أطفال بظروف خارجة عن سيطرتهم عندما كان يحين وقت حظر التجول، وجرى طرح العلاقات المهمة على بساط البحث. كان يتبع حفلات الرقص في المدرسة الثانوية نشاطات ما بعد الرقص، والتي تدوم لفترة أطول مما هو متوقع، وأحيانا كانت تتعطل السيارات أو يتأخر الركاب عن الحضور، حتى أنه ثمة أوقات لم تتم فيها عروض الفيديو إلى نهايتها. وعلى اعتبار أن طفلنا هو المسؤول فقد كان يتصل أو تتصل ويتم إيضاح الحاجة إلى عدة دقائق أخرى. في عصر الهاتف النقال زادت سهولة الاتصال كثيرا، وغالبا ما كان يرن الهاتف عند منتصف الليل تماما، وكان كل ما نريده هو أن يعلن المتصل أنه سيتأخر عدة دقائق بسبب ما. وقد تعلمنا أنه لا بد من وجود نص قانوني قبل النظر في مسألة روح القانون، وأن وقت الحزم ووقت المرونة كان واضحين تماما، عندما يقوم كل شخص بجهد إضافي يخصص ليحب كل منا الآخر ويفهمه. كان التحدي الأكبر ليس بحظر التجول فقط، ولكن بكل قرارات الانضباط التي طبقت على أطفالنا، وهو أن نتذكر ونذكر أطفالنا بأن الشدة والعطف هما جزء من نفس الخرطوم. هناك ملاحظة تتصل بالموضوع تتعلق بسخرية الحياة. المرة الوحيدة التي أستطيع أن أتذكر فيها ليندا أني استغرقت في النوم فعلا قبل أن يعود أحد الأطفال إلى المنزل في عطلة نهاية الأسبوع كانت عندما كان طفلنا مع أصدقائه في السيارة يمارسون لعبة المطاردة في شوارع المدينة بالمسدسات في الساعة 2 بعد منتصف الليل، وكان الطفل خائفا جدا كما لم يخف من قبل في حياته، بينما كان أبواه ينامان كالأطفال. تعلم قانون خرطوم الفيل، وافهم أنه إذا كان للحب مطالب كثيرة فإنه سيفصلنا عاطفيا عن أطفالنا كما يفعل الحب المتساهل بكثرة. جد التوازن وأدرك أن الأطفال يحتاجون إلى الانضباط والدماثة ويستجيبون إليهما، وأن الإكثار من أحدهما مع الإقلال من الآخر يمكن أن يبعد الأطفال عنك. ثم صورة جميلة أخرى عن الفيل الإفريقي الحر تتمثل في طرق استعمال الفيل الصغير لخرطومه للوصول إلى ذيل أمه والإمساك به، حيث يستطيع تتبع خطاها. يتعلم الأطفال طرق استعمال خراطيمهم عن طريق الأمثلة التي نعرضها عليهم،
وإذا أردنا للطفل أن ينمو ليصبح شخصا بالغا يمتلك القوى والأحاسيس، فعلينا إذن التأكد من أن مثالنا المعروض أمامه وبخاصة في معاملتنا له يتضمن التوازن الصحيح بين الحزم والحنان. إن هذين الأمرين لا يشابهان الطرفين المتعاكسين للمفتاح الكهربائي، ونحن لسنا مضطرين للاختيار بينهما باستمرار، حيث نطفئ وضعية الحنان كلما قمنا بتشغيل وضعية الحزم. إن كلا الوضعين يعزز أحدهما الآخر، حيث يمكن مزجهما معا، مثل إضافة الحار المؤلم إلى البارد القارس والحصول على درجة الحرارة المناسبة. إن شدتنا يمكن أن تكون حانية عندما نشرح لماذا يجب علينا أن نطبق القاعدة وأن الالتزام يجب الوفاء به، وإن حناننا يمكن أن يكون صلبا عندما نقول هذا يكفي، ونتوقع عند ذلك من الطفل أن يكون مرتاحا لعبارتنا فينهي ما يقوم به ويتابع المسير. فالحزم هو الذي يسمح لنا أن نكون عطوفين دون أن نفسد الأطفال، والحنان هو الذي يسمح لنا أن نكون مسيطرين سيطرة صحيحة دون أن نثبط من عزيمتهم. أدركت إحدى الأمهات في مرحلة نمو توأميها الصغيرين ودخولهما الطفولة المبكرة كيف تتبين حاجات مختلف الأطفال في موضوع الانضباط. فأحد الولدين كان حساسا جدا ورقيق القلب، ولم يحتج أي شيء يتجاوز نظراتها الصارمة، ولم يستطع أن يتعامل معه، بينما كان التوأم الآخر أكثر اندفاعا وعنادا، ولم يستجب أبدا حتى يبعد عن جميع نشاطاته. كانت الأم تحاول دائما النظر إلى التوأمين على أنهما فردان بدل أن يكونا ولدين متماثلين، وبرغم محاولتها اتباع سياسة ثابتة، لكنها كانت توجه تربيتها حسب طبيعة كل من التوأمين وشخصيته. قرر زوجان لديهما 3 أطفال في سن المرحلة الابتدائية أن يطلبا من أولادهما الرأي في العقوبة المقررة لمختلف أنواع المخالفات التي تتراوح بين إيذاء أحدهما للآخر ورمي الملابس على الأرض إلى عدم طلب الإذن عند الذهاب إلى مكان ما. والمدهش في الأمر هو أن الأطفال اقترحوا عقوبة أشد من التي قد يقترحها الأبوان، وهذه العقوبة هي إيقاف النشاط لمدة أسبوع. ووصل الأمر إلى حد ضعونا في غرفتنا لمدة أسبوع مع الخبز والماء فقط. عمل الزوجان على التواصل مع الأطفال إلى عقوبات أكثر اعتدالا، وشعرا أنهما يملكان القوى اللازمة لتقوية الأسس التي تقوم عليها الأسرة. قرأت أم واحدة دراسة عن حقيقة أن معظم الأطفال الذين يفقدون الصلات مع أبويهم ويصبحون غرباء عنهم إنما يأتون من أحد نوعين من الآباء. 1 نوع مهما يكن، وهو الذي يترك أطفاله يفعلون ما يشاءون ولا يعلم أو يهتم بأي شيء. افعل ما تريد لأنني سأخرج على أي حال. 2 النوع المتطلب دائما، أنا لا أهتم بمشكلة أصدقائك، ولن تغادر هذا المنزل حتى تكون غرفتك نظيفة وتنتهي من كتابة فروضك المدرسية. عند التفكير بذلك أدركت هذه الأم أنها كانت قريبة جدا من حافة النوع الثاني من التطرف، لأنها كانت تحاول أن تقوم بدور الأب والأم عن طريق اتباعها لأسلوب التقييد المفرط. وخطرت لها فكرة أن الغرفة النظيفة ليست بنفس أهمية مساعدة الصديق عندما يتعرض للمتاعب، أي أن عبارة أخبرني ما هو شعورك تجاه ذلك لأخبرك بشعوري هي أفضل من القول أنت محروم. وقد ذهبت إلى الحد الذي قررت فيه أحيانا أن سياسة تستطيع الأطباق الانتظار أثناء قيامك باللعب هي سياسة مقبولة. ضبط أحد الآباء ابنته الصغيرة عندما كانت تقوم بعمل مؤذ، ولم يكن أمرا غير اعتياديا، ولكن في ثورة غضبه لاحظ رفيف الخوف في عينيها،
ولقلقه من أن تشعر بالخوف منه قام ببذل جهد خلال عدة أسابيع وعمل في الجانب الرؤوم من العلاقة التي تربطه بها، حيث بدأ يزيد من عناقها. وعندما كان يداعبها في السرير كان يخبرها بين نوعين من العناق: هل تريدين عناق الأميرة أم العناق الحقيقي؟ وبرغم أن الأسماء كانت مختلفة كل ليلة، لكن العناق كان يشمل نوعا من التدليل جعل البنت في حالة من الاطمئنان والدفء. لقد وجد الأب أن أوقات الحنان هذه قد غيرت الطريقة التي كان يفكر فيها بابنته، وخفضت عدد المرات التي كان يشعر فيها بالغضب أو الانزعاج منها. بقيت إحدى الأمهات الوحيدات تحاول أن تجعل ابنها ذا الإرادة القوية والبالغ من العمر 7 سنوات يطيعها عندما بدأ أن الولد يزداد عنادا باستمرار. وقد أدركت أخيرا أنه باعتبارهما العضوين في الأسرة كان يدور بينهما صراع تقليدي على السلطة، على شكل صراع إرادات لا يمكن لأحدهما أن يفوز به. واستنتجت أن المبدأ الذي كانت تريد أن تعلمه لولدها ليس الخضوع المهين لها، ولكن الخضوع للقانون. تكلمت مع الصبي خلال الأسابيع القليلة التالية عن القوانين ولماذا تعتبر من الأمور المهمة: قوانين المرور، القوانين الجنائية وما إلى ذلك. وعندما شعرت أن الوقت قد أصبح مناسبا طرحت مسألة قوانين الأسرة على بساط البحث. إذا كان لدينا قوانين مرور للحفاظ على سلامتنا وللمساعدة على جعل كل شيء يعمل على نحو أفضل، فهل تعتقد أننا نستطيع التفكير معا للتوصل إلى عدد من قوانين الأسرة التي تكون بنفس الأهمية؟ وعندما توصل إلى إيجاد عدد من القواعد البسيطة الأساسية والقبول بها وعواقب مخالفة كل منها، حدث تغيير نفسي طفيف لا يتعلق بالسلطة أو بمن هو الأضخم والأقوى أو من يطيع من، لكن كان يتعلق بالقوانين التي تم الاتفاق عليها، القوانين التي أرسياها معا لتحقيق المصلحة المشتركة. لم يستطع الزوجان الاتفاق على موضوع التوازن بين الحنان والحزم، وتمسكت الأم بفلسفتها القائمة على الثقة بالحنان، وتمسك الأب بهيمنة الانضباط. وظن الأب أن الأم متسامحة جدا وأنها أفلتت الحبل للأولاد، وظنت الأم أن الأب حازم وصلب جدا. كانت الأم تدور في محور الحب والليونة، بينما كان الأب يدور في محور القواعد والمسؤولية. وفي أحد الأيام ذهب الاثنان لمشاهدة الجراء الصغار. قالت الأم إن الأطفال يجب أن يحصلوا على أحدها، بينما قال الأب يتم ذلك إذا كان هناك قواعد. وذهب الأبوان إلى حانوت الكلاب، وكان ذا شهرة عظيمة بالكلاب المدربة ذات الطباع الجيدة التي تحب اللعب والمرح. وأعجب الأب والأم بالكلاب التي وجدوها هناك، وطلبا من صاحب المتجر أن يخبرهما كيف توصل إلى تحقيق التوازن بين هذه الخصائص. فرد البائع: إن الموضوع سهل جدا، فلدي سور مرتفع يوجد ضمنه الكثير من المساحة والحرية والمتعة. بدأ الزوجان يفكران بمتجر الكلاب هذا كصورة مجازية لنوع المنزل الذي يرغبان به، فيضم كلا من صور القواعد الصارمة والحدود الواضحة التي يميل إليها الأب، والحرية والمرونة التي تريد الأم للأطفال أن يحصلوا عليها. جرى نقاشا مطول ضمن إحدى الأسر على كلمة لماذا خلال رحلة برية قامت فيها الأسرة مجتمعة. تركز رأي الأب على عدم رغبته بأن يسأل الأولاد لماذا، لأن هذا السؤال سوف يستمر مهما كان الجواب، وسوف يستمر الأولاد في قول لماذا مهما كان نوع الجواب. وأشار الأولاد إلى نوع الناس يجب أن يكون لديهم سبب يفسر الأشياء، وأن للأولاد الحق في أن يعرفوا هذا السبب.
ووافق الجميع في النهاية على السماح للأولاد بالسؤال لماذا مرة واحدة، وأن الأب والأم سوف يحاولان تقديم أجوبة حقيقية، وهذا كل ما في الأمر. كتبت إحدى الأسر التقليدية والمحافظة نوعا ما هذا القول المأثور ضمن لوحة معلقة على الجدار: التأنيب الحاد يمكن أن يحدث أحيانا، ولكن يجب إظهار قدر كبير من الحب بعد ذلك، خشية أن يعتبرك الطرف الآخر عدوه اللدود. كانت الأسرة تعتقد أن هذا القول ينطبق بخاصة على العلاقة بين الولد والطفل، وأنه يذكر الآباء بأن يتأكدوا من أن ضبطهم أو تصحيحاتهم لن توجد شكوكا في عقول أبنائهم تتعلق بحبهم لهم. ظهر تأثير هذا القول في إحدى الأمسيات عندما أطلق أحد الأبناء ملاحظة تهكمية مهينة تجاه أمه، فتدخل الأب فورا بطريقة عنيفة، حيث أمسك بكتفي الطفل بشدة ونظر إلى عينيه مباشرة وقال له: لا يمكنك أن تتكلم عن زوجي بهذه الطريقة. فاضت دموع الولد الذي كان في سن 10 أو 11، وبدأت ذقنه بالارتعاش وتمتم. أنا آسف، قال الأب وهو لا يزال يركز نظره في عيني ولده، إن أمك هي التي تستحق الاعتذار وليس أنا. اعتذر الولد لأبيه وأمه، وحسب النصيحة المعلقة على الجدار عانق الأب ابنه بحرارة وقال له: حسنا يا ولدي، أنا أعلم أنك تحب أمك، وأنت تعلم أني أحب زوجي، وأنا أحبك جدا، لذلك لن أدعك تتكلم عنها بهذه الطريقة. استمر العناق لفترة من الوقت، وانضمت الأم إلى العناق أيضا، وقالت لابنها: أنا أحبك يا ابني، وأنا أعرف أنك تحبني، وأنا أراهن على أنك عندما تصبح أبا فإنك ستتأكد من أن أولادك يحبون زوجتك أيضا. عهد إلى إحدى الجدات بتربية حفيدها الذي يبلغ من العمر 10 سنوات عندما مات أبوه المكلف بحضانته في حادث سيارة. وسرعان ما أدركت هذه الجدة أن المشكلة الكبرى التي تواجه الفتى بغض النظر عن فقده أبيه تتمثل في أنه كان يحصل على أي شيء يريده. لم يكن لدى الأب الوقت الكافي ليعتني بابنه، وحاول التعويض عن ذلك بتقديم الهدايا والسماح له بفعل ما يريد. وكان التحدي الذي تواجهه الجدة هو إغداق العطف والحنان، على اعتبار أنها تشارك الفتى حزنه على فقد أبيه، وفي الوقت نفسه تعليمه الانضباط الذاتي والاعتماد على النفس اللذين لم يتعلمهما حتى الآن. ومع زيادة معرفتها بحفيدها أدركت كم هو لامع وبعيد النظر، وأنه في عمر يستطيع فيه فهم هاتين الحاجتين. تكلم الاثنان بصراحة وحرية عن حزنهما وعن الطريقة التي يستطيع كلاهما من خلالها مساعدة الآخر، والمسؤوليات التي يفترض بالفتى تحملها من الآن فصاعدا. وقدر الفتى صراحة الجدة، وبدأ التوازن بين العطف والحزم يعمل لصالحهما معا. تعلمت إحدى الأسر دروس الحزم والعطف من أجدادها. كانت أم الزوجة مثالا عن الحزم، وعندما يزور الأحفاد منزلها كانت تعلن بوضوح عن القواعد المطبقة في المنزل، وتطلب من الجميع احترام هذه القواعد. ومع ذلك ومن خلال هذا الإطار الصارم كانت محبة وعطوفة على أحفادها الغالين على قلبها. من الناحية الأخرى كان والد الزوج يبدأ من الجانب العطوف فيعانق الأطفال بمحبة، ويروي لهم القصص، ويبوح لهم بالأسرار، ويقص أظافر أيديهم وقدميهم، ولكنه خلال هذا الجو العام من الحنان كان حازما في تصحيح الخطأ عندما يتطلب الأمر ذلك. يبدو الوضع وكأنه يقول: أنا حازم، وهذا يمكنني من أن أصبح مرنا، بينما يقول الآخر: أنا مرن، وهذا يمكنني من أن أصبح
حازما. وقد توصل الزوجان إلى أنه يمكنك الانطلاق من طبيعتك الغالية من حيث كونها حازمة أو عطوفة، ثم تضيف المزايا الأخرى إليها للتوصل إلى التوازن. ماذا نتعلم من خرطوم الفيل؟ إن خرطوم الفيل لطيف جدا تستخدمه الأم في مداعبة أطفالها وكأداة لاستحمامه ولإبعاد الدبابير الصغيرة أو ذبابة الحصان عن ظهره، لكن خرطومها قوي جدا حيث يستطيع إزاحة الصخور الكبيرة وقطع الخشب الضخمة عن الطريق، كما أنها تمد خرطومها لتوقف أطفالها أو طفلها إذا كان متجها نحو الخطر. إذا كنا نحب شخصا ما حقيقة وبخاصة الطفل، فيجب علينا أن نكون عطوفين ومتفهمين جدا، وفي الوقت ذاته حازمين جدا عند الخطأ. تتبع الفيلة الصغار نموذج أبويها وتتعلم بسرعة كيف تستعمل خراطيمها بنعومة فائقة وبقوة شديدة أيضا. في أسرتنا دعونا نعمل بجد ليكون أحدنا عطوفا على الآخر، لكنه حازم جدا في تطبيق القواعد وعمل ما هو صحيح. يبدو أن الخط الأدنى يكون على الشكل التالي: يجب أن ينبع الحزم والعطف من الحب، وعندما يكونان كذلك يجب التنسيق بينهما ليكمل أحدهما الآخر، وعندما نظهر حبنا لأطفالنا علنا وبأمانة من خلال العطف فيكون ذلك هو المطلوب، وعندما نظهر حبنا علنا وبأمانة من خلال الحزم فيكون ذلك هو المطلوب. والشيء المهم هو ربط الجانبين ببعضهما بوضوح وجلاء، ثم ربط الاثنين بالحب الحقيقي غير المشروط. تذكر قانون خرطوم الفيل: أخبر أطفالك كم تحبهم، أخبرهم أن الأمر كله يتعلق بالحب الذي تكنه لهم، ولتتأكد من أنهم يقومون بعمل الشيء الصحيح يجب عليهم أن يتبعوا القواعد ليكونوا آمنين. كان هذا قانون طبيعة الانضباط. نشكركم على الاستماع، نتمنى أن نفيدكم، ونذكركم لا تنسوا دائما أن تشتركوا بقناتنا وتضغطوا على زر الإعجاب وتشاركوها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.